الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء، أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. رواه الإمام الطبراني في معجمه الأوسط. أصحاب الفضل والكرامة، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إني لسعيد جدا لأشارككم في مناسبة كريمة لألقي بعض الكلمات حول التعريف بالفئة القاديانية. إخوتي في الله، إن الله سبحانه وتعالى بعث الأنبياء والرسل ليهتدي بهم الأمم، فأول من بعث هو آدم على نبينا وعليه الصلاة والسلام، وآخرهم نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، فهو خاتم الأنبياء والرسل، ختمت به الرسالة والنبوة، فلا رسول بعده ولا نبي بعده. إخوتي في الله، هذه هي عقيدة ختم النبوة. الإيمان به واجب حتم لا كلام فيه، وتعتقدها الأمة الإسلامية من القرن الأول إلى يومنا هذا، وهي بمثابة اعتقاد التوحيد في نظر الإسلام والدين، إذ عليها مدار الإسلام وأساسه. إخوتي في الله، تدل على ثبوتها 100 آية من كتاب الله عز وجل، وتناولت السنة تذكر أهميتها وخطورتها مرات بأساليب متنوعة تقريبا لفهم الأذهان المتباعدة المختلفة. فلذا قال علماؤنا رحمهم الله تعالى خلفا عن سلف: بل أقر بالتوحيد وصلى الصلاة وأدى الزكاة وصام رمضان وتخلق بحسن الخلق، إلا أنه أنكر هذه العقيدة فكفر وخلع ربقة الإسلام من عنقه، فإنه لم ينكر هذا الاعتقاد فحسبه، بل أنكر في ضمنها الآيات القرآنية والأحاديث النبوية وإجماع السلف الصالح من هذه الأمة. إخوتي في الله، الذين أنكروا هذا المعتقد الصافي في الأوضاع الراهنة هم القاديانيون، يسمون أنفسهم بأحمديين، منتمين إلى غلام أحمد القادياني، نسبة إلى القاديان منطقة صغيرة بالهند، وعقيدتهم أنه نبي والعياذ بالله بعد نبينا صلى الله عليه وسلم. أيها المستمعون الكرام، ولد غلام أحمد القادياني هذا سنة 39 و800 ميلاد وألف، سنة 39 و800 وألف ميلاديا، أو سنة 40 و800 وألف ميلاديا في قاديان، ومات سنة 98 وألف ميلاديا. وكان إذ ذاك أنشب استعمار البريطانية أسفاره على شبه القارة الهند، فأرادت هذه الغاصبة توطيد حكومتها مذهبا برجل وفي للاستعمار أبا عن جد، فلم يجدوا أمثل منه لهذا الصدد البشع. إخوتي في الله، وليس هذا من الزور والبهتان المحض عليه، بل اعترف به في مواضع من كتبه، وإليكم اقتباسه. يقول في كتاب له روحاني خزائن، أي الخزائن الروحانية، يقول: أنا من جيل له قديم العهد بوفاء البريطانية، وأبي غلام مرتضى وفي وناسخ هذا الاستعمار، وفي سنة 57 و800 وألف ميلاديا
الجهاد والإطاعة للإنجليز كتبا لو جمعت لأملأت 50 خزانة. أصحاب الفضل والسعادة، اختلف غلام أحمد القادياني فيما ادعاه اختلاف الحرباء في اللون. يوما ادعى أنه مجدد، وتارة قال إنه مهدي، ومرة ادعى أنه مسيح، ثم تبنى وادعى أنه مثل محمد رسول والعياذ بالله. ونسخ في كتبه غير مرة أنه بعث في سورة ثانيا. إخوتي في الله، من شنائعه أنه سب كافة المسلمين سبا لا يتصور من رجل كريم، فضلا أن يكون نبيا. وأهان الصحابة حتى الأنبياء وآل الرسول صلى الله عليه وسلم، وكفر المسلمين جميعا. وكتبه هو وأنجاله مملوءة من مثل هذه المعتقدات، وعليه الطائفة القاديانية لا تزال مستمرة. أصحاب الفضل، فلمثل هذه المعتقدات أجمع علماء الشرق والغرب من الدول الإسلامية على اختلاف مدارسهم، والمؤسسات الإسلامية من المحاكم العليا على كفر هذه الفئة القاديانية. وصادقهم في هذا المجمع الفقه الإسلامي والرابطة للعالم الإسلامي. وعلى الرغم الفئة القاديانية تضل الناس وتظهر أنفسها كأمة مسلمة، ويسمون أنفسهم بأحمديين خداعا ومكرا، ويتهاجمون على عقيدة المسلمين بأنواع الخداع والإضلال، فينخدع لهم المسلمون لطبيعتهم الساذجة. فتعالوا إخوتي في الله، نعاهد أن نقوم ضد هذه الفتنة في كفاح هذه العقيدة الغراء ليلا ونهارا بالأموال والأنفس، رجاء شفاعة نبينا محمد المصطفى صلوات الله وسلامه عليه. أسأل الله العظيم أن يجعل كلامنا هذا خالصا لوجهه الكريم، وزخرا وسببا لدخول دار النعيم. وآخر دعوانا